يا اختي، عندنا حوته معمره ب la dinde. كناخذ واحد الحوته تكون كبيرة ومنقيه، تقريبا كيلو ونص. كنحلوها من الجهة ديال الظهر، كنوصيو مول الحوت يحلها لينا من الجهة ديال الظهر. كندهنو هذا، كنديرو شوية ديال العصير ديال الحامض وشوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، كنرصو عليها شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، كنخليوها حتى كنوجدو الحشوه. عندنا جوج بصلات مشلضين كنديروهم في مقلة مع شوية ديال الزيت وشوية ديال الزبدة وشوية ديال الملحة حتى كتسحر لينا البصله وكتصفر لينا. وكنزيدو الصدر ديال ولا 300 غرام ديال الصدر ديال la dinde مقطع، كيكون مقطع رقيق. كنديرو معاه جوج ضروس ديال الثومه محكوكين، وحنا كنسحرو حتى كيبان لينا داك la dinde ولا الدجاج طاب. كنزيدو الزيتون الخضر مقطع. وربع حامضه مصيره مقطعه حتى هي رقيقه، ونص باكية صغيرة ديال ال vermicelle مطلوقه في الماء سخون ومقطعه حتى هي ومصفيه ومقطعه. كنزيدو شوية ديال البزار وشوية ديال الملح على حسب الذوق. صافي الحشوه واجدة. كنعمرو الحوته ديالنا وكنغطيوها بداك الورق الغذائي. وكندخلوها للفران. واخا. كندخلوها للفران ومرة مرة كنطلو داك الورق الا طابت لينا. كنوجدو la sauce blanche. كاين حك ديال les champignons دوك المعلبين، داك حك صغير. معلقه كبيرة ديال الزبدة، شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. كنديروهم في مقلة، كنديرو les champignons في مقلة مع معلقه ديال الزبدة مع شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. كنديوهم وكنجيبوهم واحد جوج دقائق حتى كيتشحروا شوية في الزبدة، اصلا هما طايبين. وكنزيدو علبة ديال القشده الطريه اللي فيها 200 غرام. في الاول كتسيح لينا داك القشده، كتولي بحال الماء، كنحركوها هكا وكنخلطو حتى كتجمع لينا، كتعقد، كتولي بحال الصلصه بيضاء. كناخذوا داك الحوته الا بغينا نحيدو ليها القشرة الفوقانيه كنحطوها في الطبسيل ديال التقديم، كنحيدو ديك القشرة الفوقانيه وكنخويو داك la sauce blanche من الفوق. نبدلو شوية دائما، ماشي غير الصلصه ديال المطيشه، حتى بالصلصه هكا البيضاء كتجي زوينة. اييه اختي، الله يعطيك الصحة، تبارك الله عليك.